حسين، كيف الحال يا حسين؟ الحمد لله. شلونك طول العمر؟ زين. مستانس؟ كيف هذه الفرحة اللي انت لابسها الحلوة من العراق الى قطر الى عمان، البحرين، السعودية، الكويت، الامارات، اليمن؟ حتى نرحب بيكم. الله يسعدك، الترحيب الحلو. ايه. ها؟ مشكور. مستانس بهالاجواء الخليجية؟ الحمد لله. والله؟ والله. حبيبنا، كم بعت اليوم؟ كم بعت؟ واجد ولا شوي؟ كيفك بعد؟ واجد ولا شوي؟ ها؟ الحمد لله. الله يبارك لك يا رب، بس احنا اتفقنا النص بالنص بيني وبينك، ها؟ صح. ولك ام حسين نسلم عليك مع ولدك حسين ونقول خلاص احنا سوينا business. معانا هذه الاخت العراقية، تفضلي الله يسلمك، عندك شعر جميل، شعر يجسد حلاوة اهل العراق والخليج. اعطينا جزء بسيط عشان ما نطول عليك. الله يحفظك. اول اهل البصرة هوسولو، اسمع شي يقول معزبك، بيتك وانا لكم خطار، اسمع شي يقول معزبك، اسمع شي يقول معزبك، بيتك وانا لكم خطار. اني مو من البصرة، اني من صلاح الدين. حياكم الله. بيتي الثاني البصرة، نزحت يومهم بال 2014. نبي نسمع اغاني حلوة حق العراق، اغاني حلوة حق البصرة. يلا. اني مو ما اقول اغاني، انا شاعره، انا شاعره مارلين الرملي. يا سلام يا والله. هواي بي الحكي شلون اختصره، اختصره، طبيتها وريحتها ريحة حضرة، أم الكرم والبخت وأم الخيرات، ايش يسوى الوطن فهموني لو ما البصرة. قلت لهلي تنزلوني يم السياب، خاطر أشوفه ويمه كم بيت أقرأ. انتو الفخر وانتو العلم والتاريخ وانتو الأدب وانتو الشعر والفكرة. فكرة. وكل المناطق الأخرى كانت أغصان، ومن بينهم كانت البصرة الشجرة. اي البصراوي مني عزمك ويصب الزاد، التكريت لما توصل التكريت وصلت لمن مد السفرة، ما شفت وجه اصفر وخايف من جيت اسباع من الله الوجوه السمرة، جفوف توميلك تصيح بالناس يتشلبون مو بس بالبشر بالجمرة. عبر قناتكم وعبر كل العالم وعبر كل من يسمع، احنا عراق واحد. صحيح. أبد لا تصدقون بغير هذا الشيء بالإعلام، إحنا واحد، وكل الظروف وكل المواقف أثبتت هذا الشيء، وراح نكون شوكة بعين كل من يأبى ذلك. والسلام عليكم. الله يعطيك العافية، ونعم من رباك يعطيك العافية. أنت الحين عطيتينا شعر، أنا بسألك سؤال، إيش رأيك في الفرحة الخليجية اللي موجودة عند أهل الكرم وأهل الذوق والأدب، العراق والبصرة؟ قول معزبك بيتك وأنا لكم خطار، أنتم أهل البيت وإحنا خطاركم، وألف هلا بيكم. الله يعطيكم العافية. وبالعكس أقسم بالله العظيم يا جماعة الخير زملائي ومشاهدينا أن أهل العراق أحرجونا، ترى مو مجاملة ومو جايين قدام الإعلام نقول لك لا واضحة، لا اللي يحكي هالشكل مو يحكي هذا أول مرة، عرفت؟ الله يجزاك خير وبيض الله وجهك. والله وهذا أنا شاهد من أول ما وصلنا أحرجتونا، أنا لحد الحين ما خرجت فلوسي ولك. ألف هلا، ألف هلا.